السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من الأمور المهمة التي تناولها نظام الإثبات شهادة الشهود. أول تستطيع أنك تشهد على 1000 و2000 و100,000 ومليون ومليونين و10 ملايين. الآن النظام حصر الشهادة فيما لا يزيد على 100,000 ريال إلا في استثناءات استثناها النظام أو في أمور محددة في النظام. إذا كانت الدعوة أقل من 100,000 تقبل شهادة الشهود، أكثر من 100,000 لا تقبل شهادة الشهود إلا فيما جاء فيه النظام أو نص عليه النظام صراحة. كذلك جاء في النظام فيما يخص شهادة الشهود كثير من المحددات والأمور المهمة، مثلا أنك تستطيع أنك توجه للشاهد سؤال أو استفسار بشكل مباشر. كذلك من الأمور الجميلة والتي أعجبتني في النظام، يطلب من الشخص اللي عنده شهود قبل ما يقدم الشهود أن يحضر بيانات جميع الشهود، وكذلك يسمي الشهود، يعني يقول عندي محمد وناصر وسعد ونورة يشهدون بكذا وكذا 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 وبياناتهم كذا وكذا وكذا. وش الفائدة من هذا؟ لما يفتح الباب أن كل شخص يجي يحضر شهود ثم يجي يجيب شهود ثم يجي يجيب شهود ثم يجي يجيب شهود، أحيانا للأسف عدم حصر الاستدلال يجعل الشخص يلجأ إلى الوسائل الغير مشروعة في الاستدلال. فلذلك لما يحصر في أن يحضر جميع ما لديه، فهذا من الأمور التي قد يكون فيها حصر للتلاعب في إحضار الأدلة، خصوصا شهادة الزور. كذلك من الأمور اللي تناولها النظام فيما يخص شهادة الشهود المهلة. حصر النظام المهلة في شهادة الشهود بمهلة واحدة، وإذا ما حضرت الشهود في هذه المهلة الأصل أن سقط حقك في الاستشهاد والاستدلال إلا إذا تقدمت بعذر وقبلت المحكمة هذا العذر. هذه من الأمور التي قد يستغلها البعض، أنه يقول عندي شهادة شهود ثم يماطل حتى تتعطل القضية والدائرة تنتظر حتى يحضر الأدلة. فحصر النظام هذا في مهلة واحدة. كذلك من الأمور التي أشار إليها النظام أن الشهادة قد تقبل شفاهة وقد تقبل مكتوبة، وهذا حسب تقدير الدائرة القضائية. إذا أرادت أن تطلب الشاهد يحضر أحضرت الشاهد، وإذا أرادت أن تكون مكتوبة فتكون الشهادة مكتوبة. هذه جملة من الأمور التي أثارها النظام في شهادة الشهود، وهي من أكثر الأبواب التي تناولها النظام، وتناول فيها مواضيع كثيرة، وبإذن الله سيكون هناك حلقة أخرى أفصل فيها ما جاء في شهادة الشهود في هذا النظام بشكل أكثر، لكن أحببت أن أعطي نبذة وموجز يسير في ما يخص شهادة الشهود. وفقني الله وإياكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.